انس عندك واسمو partager لي ما كانش connexion. ديزيت موبيليس. مليح. ادخل دير الكود من 1 ل 8. بكم مرحبا بكم خاوتنا و les clients تاعنا كالعادة. نديرو لكم live واش كاين جديد، بارطاجيو لنا ال live الله يجازيكم. نذكروكم بعنوان المحل ولاد يعيش الجواجله في ظهر البريد، في ظهر البوسطه. المحل تاعنا متواجد بليده ولاد يعيش في ظهر البوسطه، حي الجواجله في ظهر البوسطه. المهم كاين جديد، بارطاجيو لنا ال live الله يحفظكم. كاين شوراي، كاينه des sandales حاجة شابه، des sandales تاع عرايس، كاين تاع ال gazon، كاين داخل جبد لنا خير الدين. السلام عليكم، السلام ورحمة الله. المهم كاين جديد. معليش عندك cutter خير الدين، افتح لنا شو هذوما وجدهم لنا. مرحبا ما شاء الله. افتح لنا الموديل هذا تاع tapis d'or، بلا ما تفتح غير خليه في l'emballage. المهم كاين جديد، مرحبا بكم. المحل، عنوان المحل ولاد يعيش بليده ولاد يعيش حي الجواجله في ظهر البوسطه، البوسطه تاع الجواجله حنا في ظهرها. عن توقيت العمل من 7 للعشاء، غير الجمعة نفتحوا من الجمعة حتى العشاء. سلام. tapis salon، tapis salon كاين تاع ال solde خلاص، بالكش ما نصيبو في ال dépôt غدوه نطلعو. المهم في المحل خلاص، غدوه ان شاء الله نشوفوا لكم الصبيحه كي نكونوا راح نفتحوا، ولا صبنا في ال dépôt نطلعوا لكم منه ان شاء الله بربي. هذه هي تاع 150، وعندنا تاع 120 تاع 120 الف درناها لكم البارح. المهم هذه qualité شابه بزاف، 150 حاجة ما شاء الله، فيها بزاف les couleurs، فيها les couleurs. كاين هذا couleur شباب، كاين هذا. المهم سلعه شابه بزاف. افتح لنا شو هذوما، افتح لنا ال rose، ال rose برك فيها les couleurs normalement. فيها ال rose هذيك فالونسيا. Couverture 5 pièces شحال؟ Couverture 5 pièces ما عندناش، كوفرتا 5 pièces ما كاش، عندنا 6 pièces تاع الترك. Couvre-lit كوفرتا دير 790 تاع البواطه، حاجة شابه شغل couvre-lit كوفرتا. عطينا تشوف. Bon كاين des sandales هادو تاع عرايس، حاجة شابه فالونسيا، هذه حاجة ما شاء الله، هذه يحبوا يديوها عرايس. وكانت عندنا زربيه بال des sandales تاعها normalement مازال، هذه ثاني شابه 3 pièces، فيها les couleurs، فيها les couleurs صح. هاي تشوف نسيم، عطينا تشوف زربيه صالون هذوك تاع صالون، هذوك زوج ال marron. المهم parure de drap راهو كاين، parure de drap فيتنام تاع 230 شباب بزاف ضربه. وعندنا في ال gold، عندنا هذا هي الموديل تاع 230، وال gold مازال كاين، ال gold راهو كاين. السلعة ما شاء الله الله يبارك، سلعه شابه بزاف، سلعه في الواحد. المهم هذه سلعه شابه ما شاء الله الله يبارك، مشات لنا هام les motifs تاعها كامل شابين، كامل شابين. هذا يدير 320 في ال gold، سلعه ما شاء الله تاع عرايس. المهم اللي تاع عروسه تحب تدي حاجة شابه، كاين لهم يدو منهم يديو هكا زوج، وتدي زوج هكا ما تزيدش تحوس على les dates، تبدل les couleurs الاول بي. ها هم حاجة شابه بزاف. هذا 230 فيتنام ثاني، qualité شابه بزاف. La finition وريناها لكم، la finition شابه بزاف، ها مخايدها مخيطين في الشباب. المهم عطينا هذه صالون، هذه ماشي تاع ال solde، هذه normalement salon oui، هاي كبيرة حاجة شابه بزاف. هذه المهم très شباب بزاف. هذه عندنا تاع 480 وجبنا لكم هذه، شحال كنا دايرين لها هذه؟ 390، 390 صالون شابه بزاف، وكمية محدودة، كمية محدودة. هذه ماشي تاع ال dépôt وماشي تاع ال solde، تاع ال solde خلاص غدوه نشوفوا لكم في ال dépôt، واذا صبنا نطلعوا. هذه هي تاع 390، وعندنا تاع 480. حط شو هكا كيما راهي صح افتح. وكاين chambre تاعها، كاين تاع ال chambre ثاني فيها les couleurs. Le housse تاع كراسة noir. هذا بالجلال normalement، بالجلال كاين، ما كاش ال noir اللي ما جبناش. يكون ان شاء الله، يكون housse chaise بالجلال في ال noir ان شاء الله بربي 2 jours ان شاء الله، من يومين ان شاء الله يكون. 390 housse، 390,000. شحال هادوك؟ descendu 390,000. ان شاء الله يبارك، سلعة في الشباب، سلعة ما شاء الله، كمية محدودة هذه 390. السلام عليكم. يديرو دروك دخلت ل page قلت وين راهم mes lives. مازال live، انا ماناش نغلقو بكري، رانا نديرو live متاخر في وقت متاخر، خاطش خير الدين ما يسرحناش بزاف بكري. خير الدين قال لكم ما تروحوش بكري، ما حبش يطلقنا المعلم. ها هو مول تريكو الاحمر هذا قال لك ما كاش كيف تروحوا بكري. ها هو خير الدين. ها صح، زيد عطينا ال chambre. ها كاين الخير، مرحبا بكم. نذكركم دائما بعنوان المحل بليده ولاد يعيش، حي الجواجله، في ظهر البوسطه تاع الجواجله، في ظهر البوسطه تاع الجواجله. المهم كاين تاع chambre، كاين صالون، كاين بضاعة. مرحبا بكم، مرحبا بكم. سربيته تاع لاكريفاي كاينه بقوة، طول والعرض. شحال فيها طول؟ normalement 82 83 هكا، الله اعلم. زوج لا الاخرى 72 83. راح الله يهدي ما شاء الله. ها يعطينا البيضة. انا ستبدل لهم هذيك géométrique، عطية. صح، عطينا تشوف. هذه شابة، هذه chambre، مطرح تاع بلاصة. شحال مطرح تاع بلاصة؟ 490. مطرح تاع بلاصة 490,000. هاي شابة بزاف. كاين les modèles، كاين عندنا من les modèles بزاف. صح. هذا motif ثاني شباب، الله يبارك، سلام ما شاء الله، الله يبارك. المهم كاين جديد، كاين الجديد. مرحبا بكم. chambre صالون، قلنا لكم ال prix. chambre شحال دايرين؟ هذا في هذا الموديل كاين تاع 270، هذه هي 290، وكاين تاع 270. صح، هاي تشوف couvre-lit deux places. طريحات عطينا تشوف، علاش خليهم هاي تشوف. bon طريحة تاع 50,000 اي كاينة، اي كاينة بقوة. مرحبا بكم. حط وحدة فوق وحدة. هذوما زوج ب200,000، 50,000 الحبة، زوج ب200,000. هاهم خشان شابين، خشان ما شاء الله، حاجة شابة و la finition شابة. كاين فيهم les couleurs، فيهم les couleurs. سلعة ما شاء الله 50,000. المهم كانوا يحوسوا بزاف عليهم، هم دخلوا ويكونوا ان شاء الله بربي، خاطش دخلت la matière رانا نخدموهم. هاي سلعة شابة بزاف. هاهي فش double face. كاين solde غير بالجمعة، بالك بحد الاثنين ان شاء الله يكون ثاني شوية سلعة بضاعة. خويا ما تقدرش كامل على، ما تقدرش كامل على les chambres. بربي ان شاء الله كاين عندنا tapis تاع اطفال، كاين ان شاء الله بربي غير غدوه نطلعوه. كاين في ال dépôt، كاين كوفرطات، كاين مطارح، جاوبناكم صح. وريناش تاع اطفال ان شاء الله بربي نجيبو لكم غير غدوه. المهم هذوما 50,000، 50,000، زوج ب200,000، زوج. هاي سلعه شابه بزاف. هاي les couleurs ما شاء الله، ان شاء الله يبارك شحال شابه. هذه هي 50,000. ها هي خشينه و finition ما شاء الله. ها كان les couleurs كامل شابين، زيد مازالوا كاينين. شو هذه هي شابه، الله يبارك، سلعه ما شاء الله. هذه تحطيها غير فوق ال canapé، روح، سلعه شابه بزاف، les couleurs ما شاء الله، الله يبارك، سلعه شابه. سلعه الله يبارك. عطيني تجي. C'est bon، شوي انا c'est bon، خلي خير الدين. انا c'est bon، عطيني نكمل لنا. Les couleurs كاع في الشبه. 50,000، زوج ب100,000. هذوما خشان ماشي رقاق، لا لا ماشي رقاق، هذوما الخشان. اللي رقاق تاع بعناهم 70,000، هذو للزوج هذوما تاع 100,000. هذوما في الخشان ماشي في الرقاق، هذوما خشان. normalement الاخرى فيها شحال؟ 700، 700 هذه. سلعة شابة نقية، با finition شابة وسومة شابة. bon السربيتة تاع la griffe هاهي 4 pièces 140,000، هاي كاينة، هاي كاينة بقوة. مرحبا بكم. زيد les couvre-lits، les couvre-lits راهم كاينين، les couvre-lits راهم كاينين. même deux places البارح ما درنا لهم deux places. couvre-lit تاع 170,000 راهو كاين. شو نحينا شو هذوما نكملو لهم ال couvre-lit. المهم كاين ال couvre-lit تاع 170 وتاع بلاصة 120. شوف les commentaires ماشي خرجوا، يعني خرجوا صح. افتح لنا تشوف انس معاه. ال bleu الناس تحب ال bleu. افتح لنا ال bleu، معليش نفتحوا لهم bleu شباب. ايوا المهم هذا 170 double face، حاجة شابه، وبلاصه تاعو 100، بلاصة تاعو 120,000. هذايا هاتشو منه، شباب deux places، حاجة في الشباب 170,000، 170,000. وعندنا بلاصة تاعو نفس les couleurs normalement، 120,000 بلاصة تاعو 120 في خده و couvre-lit. وهذايا 3 pièces، زوج مخايد وال couvre-lit هاي و double face. وكاين les couleurs، les couleurs تاعو كامل شابين، les couleurs تاعو ما شاء الله، الله يبارك. هاي الله يحفظك، امين، بارك الله فيك، ربي يجازيكم. المهم بضاعة ما شاء الله propre، l'emballage في الشباب، l'emballage ما شاء الله، cadeau يروح شباب. بالك كنا في الجامع، بالك كنا الغاشي، الله اعلم. اتصلنا بكم وما رديتوش، الله غالب. des fois يكون الغاشي واحد يكون في la caisse ما ينجمش ي répondi، des fois يكون يصلي في الجامع. المهم معذرة، نعتذر لكم، الله غالب، la pression. وفي les couleurs، اعطينا شو les couleurs غير هاك تجوز بالباك صح. زين هذا ال rose شباب 170,000، ديروا livraison. نعم كاين التوصيل صح شباب، سلعة في شباب 170,000، الله يبارك. زيد غدوة إن شاء الله كيف كيف نفتحوا على 7 حتى العشاء. مرحبا بكم. المهم بضاعة ما شاء الله 170 تاع بلاصة 120 كاين تاع بلاصة. زيد عطينا les couleurs أنا. زيد المهم كاين بزاف les couleurs مازالوا كاينين، هم في ال côté اللي مني في ال rangée زاوج 170,000 تاع بلاصة 120، تاع بلاصة 120,000، تاع بلاصة 120,000 صح. ال rideau تاع 50,000، عطينا ال rideau تاع 50,000، 70 قصير 70، وعندنا الطويل هذايا 70,000 الطويل، والقصير 50,000، 70,000 الطويل، وكاين القصير تاعو 50,000 هكذا، 50,000 القصير والطويل 70. وكاين les couleurs كيما كتشوفوا الالوان كامل متواجدة. مرحبا بكم. وعندنا موديل واحد اخر تاع 70 و80,000، عندنا هذا الموديل يدير 60,000، وعندنا حاجة شابه عليه يدير 70,000، ها هو تاع 70,000 فيه les couleurs. هذا شباب، هذا 70,000 القصير، والموديل اللي وريناه لكم 60,000. كاين الالوان بزاف، كاين البضاعة. مرحبا بكم. نعاودو نذكروكم توقيت العمل من 7 للعشاء، من 7 للعشاء. سربيته تاع 75 الف كاينه، تاع ال solde هذه demi فوطه هاي كاينه، راهي كاينه. شابه بزاف هذه، حاجة شابه، qualité تاع الترك، qualité شابه بزاف، فيها الالوان. هذه هي demi فوطه 75,000، 75,000 صح. كانوا يسقسيو على اسمه chemin de table، جيب لنا chemin de table تاع ال solde. هذه. هاي هاي. كاينه هذه شابه تاع باكستان، نبيعو ب la pièce 35. هاي هنايا هاي. bon ال drap تاع الفيتنام او كاين six pièces، عندنا تاع كامل les couleurs متوفرين. هذا تاع رايس، حاجة شابه بزاف. هام les couleurs تاع 230 الف راه كاين بقوه. فعندك مطارح بلاصة ونص كاين، طالح بلاصة ونص كاين. هذه هي راهي solde، هذه هي solde، ما عليك. هذه هي راهي solde 50,000، درنا لها 50,000، كاينه كاينه 50,000. هي شابه بزاف والريش تاعها في شبه. هي ما شاء الله كاينه la quantité متوفرة. مرحبا بكم. عطينا couverta parfumée، parfumée هذه هي كاينه 590,000 تاع رايس، فيها les couleurs، فيها les motifs بزاف، فيها بزاف les motifs كاينه. مرحبا بكم. نعاودو نذكروكم بعنوان المحل ولاد عايش الجواجله في ظهر البريد، في ظهر البوسطه. ال rideau هذايا عندنا منه تاع الورده راهو كاين، عندنا في العريض وفي الضيق. في الضيق عندنا تاع 150 وعندنا تاع 240. هذا العريض كاين بزاف، حوسونا على العريض باش يجي شباب في الطاقة، جبناه 290 هذايا، وال normal moyen 240، وعندنا تاع 150,000. المهم بارك الله فيكم. نذكركم بعنوان المحل بليده ولاد يعيش في ظهر البوسطه تاع الجواجله، متواجد المحل تاعنا في ظهر البوسطه تاع الجواجله. ربي يحفظكم، السلام عليكم.